السؤال الاول situation، نعطيكم ال situation. انت ومرتك راكشين على رواحكم في الدار وحدكم، نوقز الباب. مشيت حليت الباب ما لقيت حد، اما لقيت pancarte كبيرة مكتوب عليها محليك. لا لا. ما تعرفش المحليك هذيك اللي كنتي ولا لمرتك، ما تعرفش شكون. اول حاجة تمشي في مخك شنيا؟ انيس، نبدا معاك. الاكثريه خاطر je pense pas اللي فما بنات osé لهالدرجة باش يدقوا على دار ويحطوا محليك. عليه؟ الاكثرية تلقى راجل مثلا تبع مرتي وخلطت عليها خايبة مثلا مع عائلتها ولا خايبه، حط لها الورقة هذيك. donc راجل تبع مرتك شافها وين تسكن. مثلا تبعها بالسرقه، شافها وين دخلت، كتب لها الورقة هذيك وحط numéro محليك وحط numéro مثلا. زدت numéro انت en plus. bien sûr، محليك المهموته. احنا وقفنا في محليك، زدتنا numéro en plus. انيس، juste باش نعرف شنو تكون ال réaction تاعك وقتها مثلا؟ كان خلى ال numéro هكا، عندك ال numéro. لا، باش نكلمه عاد. ها باش تكلمه. لا باز. باش تقول له؟ باش نفرح فيه. كيفاش؟ شكون جا نعملوا قهوه. لا لا، généralement هو après tout نجم يكون ما يعرفش اللي هي معرسه ولا ما يعرفش. واضح. donc حط en tout cas اول حاجة تمشي لمخك في situation كيما هكاك، واحد تبع مرتك. واحد شافها تبع تسكن مرتي. غادي، خلى ورقه. صحيح. باهي، اكتب واحد تبع مرتي، ما يمشيش في مخك اللي كنتي. لا، مستحيل. واضح. علاش مستحيل خويا؟ محليك راك انيس. حتى محليه ولا انيس؟ محلاه. ها، قالوا لك يهبل. والدنيا. حتى كان طفله معناتها عجبتها، مستحيل باش تخطى لك للدار وتكتب لك ورقه. الرجال علاش؟ اكثر osé نتصور. علاش كان عجبتها برشا برشا؟ راهو déjà عطية numéro. لا، ما نعملهاش. ها بدينا. كمان. باهي. donc اكتب واحد تبع مرتي. خليل. كان ليانا liste طويلة. كيفاش؟ كان ليانا liste طويله. تسمع في ال بحكم معناتها عشت البر. قول هذايا من بعد كي ترجع مرتك. ما تسمعش هي تو. باش تتفرج فيكم بعد. OK ايه. كهو، وحتى لا هي راهو liste طويلة زاده بحكم. باهي. انت كي حليت الباب ولقيت pancarte مكتوب عليها محليك، اول حاجة تجيك لمخك شنو؟ والله تنجم تكون واحد من العائله، اما ما je pense pas واحد من العائلة يهز تليفون يقول لي محليك. logiquement. logiquement. هتهز تليفون يقول لك محليك. voilà، ما فماش عليه. معناتها ما فماش باش يكتب لك pancarte وقلبه. voilà، exactement. امي توحشتني وانا لبرا، تهز التليفون تقول لي محليك. exactement. donc اول حاجة تجي لمخ خليل؟ يظهر لي انا abonné. abonné نتاعك انت ولا نتاعها هي؟ لا، نتاعها هي، بحكم instagrameuse شوية معناتها وعندها. donc انا abonné واحد يتبع فيها على واحد، voilà، تبع فيها والله اعلم يتبع وكهو ولا، اما انا abonné. باهي، وش معناتها كي قلت الله اعلم يتبع وكهو؟ لا والله نضال خويا، تونس ما عادش كي قبل. البكري قال البنات ما ماهمش osé. ماهمش osé، انا يظهر غلط في l'adresse السيد، عدا برشا وقت في الكويت. ممكن. بنات على اولاد راه. فسر لي معناتها، développe، ترى نحاول نفهم. شو انا بحكم تجربتي معناتها لبرا نحكي، معناتها مش نقول معناتها كنت في تونس ومشيت لبرا ورجعت لتونس شوية، معناتها بحكم نرجع ونجي، نقول لك راهو معناتها اللي يقول لك تونس معناتها بناتنا ورجالنا معناتها كيما نقولوا كي ما يعملوا حتى شيء. لا لا، عندنا الباهي وعندنا عملوا لك. لا، عندنا الباهي وعندنا الخايب، راهو مش نحكي معناتها خايبين. هذاك شنو نقول لك، معناتها انت وشكون. لا، معناتها on ose، معناتها هو قال ça ose pas، on ose. على 12 مليون نسبه قليله، 0.001% باش تلقى شكون osé معناتها. كي قلت معناتها الله اعلم abonné وكهو، شنو؟ معناتها ينجم يكون un abonné نتاع juste يتبع، ينجم يكون un abonné نتاع شاف story متعاركين مع بعض، يقول خلينا نجرب ال chance بتاعي. واضح. خليل، الثقة في ال couple مهمة ياسر. انا عندي ثقة totale فيها، اما الثقة مش في الناس. الثقة تكون في ال couple، معناتها في ال partenaire نتاعك تكون mutuelle، اما ما تنجمش تعطي ثقة في العباد ما تعرفهمش. واضح. donc انا abonné. نحكيو على العبد اللي ما نعرفوهش. انا abonné. نحكيو على ال réaction تاعها. انا abonné. انا abonné. اكتب لنا انا abonné. voilà. وائل، شنو اول حاجة تمشي لمخك؟ زعما كيفاش وذنيه؟ صحيح، est-ce que وذنيه باهيه ليه، وذنيه باهيه ليه، بعديك نتحركوا. شوف، puisque انا راني صحابي الكل زاد راهم تكتكين كيفي، فهمت؟ عندي طفل صاحبي يموت على الكميم، سامحني في الكلمه، لازم يعمل لي تركيبه هذيا، وصارت لي pas mal de fois، وعمل faux profil وحب يعمل فازيت حسيل. انا نتصوره هو جي على باب تاع داري وحط لي هذيك وحط numéro هو زاد. شو اسمه؟ سليم. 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 donc اكتب لنا سليم. واضح. نفهموا احنا كل شيء. نقدم له تحية كبيرة برشا. تحية ليك وجدي. انا اول حاجة تجي. Donc سليم يعمل في تفدليك وائل، هذه هي ال réponse تاعك. اي، سليم يعمل في تفدليك، جا حط لي الورقة هذيك قدام باب الدار وان شاء الله. وجدي. عندي ثلاث اقتراحات. اول حاجة اختي وصحابي. هذه اول حاجة تجيك لمخك ها؟ اختي وصحابي. اختك وصحابها ها؟ وهي عندها صاحباتها بنات يحبوها، اما الاكثرية صحابي يحبوا يعملوا لي حصيله مع مرتك. صحابك ولا صحابها؟ صحابي انا. صحابك انت حبوا يعملوا لك تفدليك. باهي، اكتب صحابي حبوا يعملوا تفدليك. C'est bon، عندنا les réponses نتاعنا، نشوفوا نساكم شنو باش يجاوبوا. يلا البنات، سالنا رجالكم، عطيناهم situation معينة حسب رايكم رجالكم كيفاش يخموا. السؤال: انت وراجلك قاعدين وحدكم في الدار، نقز الباب، مشي راجلك باش يحل، حل الباب ما لقاه حد، اما لقاه pancarte كبيرة مكتوب عليها محليك. اول حاجة تمشي في مخه شنية؟ surprise، ما عرفش انا عملت له ولا هو عمل لي ولا. Donc surprise واحد فيكم عملها للاخر. ورينا انيس l'ardoise شنو مكتوب. راجل تبع مرتي. اول حاجة تمشي في مخه. هذا وين مش تبعني، انا نخرج اصلا. هو احنا هو حاجة حتى واحد فينا نعمل الاخر، donc فما واحد براني، يا تكون امراة يا يكون راجل، يا مراة جاتني لي انا وحطيت لي ورقة محليك، يا راجل تبعك، والاكثريه راجل باش يتبعك، logique. واضح؟ فهمتك، ما يصيرش. فما مرات نجم تتبعه وتكتب له محليك. اي تج نجم هكا ولا؟ هذاك ايش قلنا قبيلة. به دنيا، اول حاجة تمشي في مخ خليل شنو هي؟ Bon، généralement تعرضوا الفازات كيما هكا. بالكش محلاك جاتو لي هو مش لك انت. هو محلاه صحيح، اما كان انا عندي الحق نقول له. Donc généralement خاطر déjà معناتها يصيروا فازات كيما هكا genre sur انستغرام وكالفازات معناتها bloque bloque bloque، donc نجم تكون حاجة هكاك حسب رايي ولا collaboration، ما نعرفش حاجة كيكا. Donc شنو ال réponse اللي ناخذوها؟ Un abonné. Un abonné. هو خليل تنجم تكون طفله حطت له pancarte محليك؟ المرحومة، اما مرحومه منهم باش تتجرأ تحط معناها محليك. خاطر هو قال تنجم تكون لي انا والليسته طويلة. انا حسيت حكي برشا. قلت ولا ما قلتش خليل؟ قلت j'assume قلت. Donc تنجم يكون هو معناتها والليسته طويلة. انا قلت قبيلة هي مرحومه. هو المرحوم. ليه ما قلت شيء؟ حاولونيش حاجة ما قلتهاش. En tout cas شنو ال réponse اللي قلت لنا عليها؟ Un abonné، une abonnée. Un abonné، ورينا l'ardoise. Bonne réponse، un abonné. 10 نقاط. وائل يسرى، حسب رايك اول حاجة تمشي في مخ وائل شنو؟ هو مشكاك برشا. ياسر مغيار وياسر مشكاك. يمشي في باله هكا حد من صحابه، خاطر déjà قداش مرة يعملوها لنا. ايه؟ Une. مش كونو منتصر؟ ليه ليه calme منتصر. سليم نتصور صاحبه. باهي، donc انت automatiquement اول حاجة تمشي في مخه يعمل كل شيء، يجينا حتى واحنا راقدين عقاب الليلة يقوموا كامب هاي درا شنيم. باهي، donc واحد من صحابه، انت اول حاجة تمشي في مخك واحد من صحابه. اي واحد من صحابه اللي هو سليم. ورينا l'ardoise وائل شنو مكتوب؟ سليم، bonne réponse. 10 نقاط يزيدوا لكم، سلكها لكم سليم. نمشيو لوجدي ومريم. مريم حسب رايك اول حاجة تمشي المخ وجدي في situation كيف من هكا شنو؟ واحدة من البنات جابتها له. واحدة من البنات جابتها له. يعني طفلة جابتها ليه هو، مش طفل جابها لي. Donc أنا نعرفه ياسر هكا عنده مع البنات والبنات عنده مع البنات. ورينا l'ardoise وجدي، أول حاجة تمشي المخ وجدي هي صاحبه. مش نفس ال réponse، هو ما خممش في بنية الحقيقة. خمم في صحابه الأولاد يفدلكوا معاه. شنو كالسبة معناتها عنده؟ لا ما عادي، فما برشا بنات عرفتك اللي دايرين بيه. مقلقتك الحكاية ولا؟ لا مش مقلقتني، خاطر في الاخر مش يدور ومش يبات في الدار معناها. Déjà حتى وحده ما انا عندي فيه ثقة معناها مستحيل يغزل واحد اخر، يعني لويش نقعد نخافوا زايدة. OK، en tout cas تقعدوا في صفر، 10 نقاط، 10 نقاط، صفر عند اسماء وانيس. تو باش نقلبوا باش نقعد مع نسير باش في ال casque. يلا البنات نعطيكم situation وشوفوا بعد كان رجالكم يجاوبوا كيف كيف. مشيت انت وراجلك الحفلة نتاع فنانة تحبها. في الاخر donc بعد الحفلة مشيت باش تتصور معاها، مشيت انت وراجلك تصورت معاها. يا اخي هي غزرت الراجل قالت له بربي سامحني باش نصور clip bientôt، حاجتي ب profil كيف ما ال profil نتاعك بالضبط، ما تحبش يصور معايا كليب؟ راجلك شنو يجاوب؟ عادي. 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 قلنا نصور كليب. صور. وانت تقبل؟ انا عادي. OK عادي، اكتب لنا OK عادي. دنيا شبيك غزرت لها كيك؟ لا en fait احنا عندنا فازة بين بعضنا كي نطيشوا الكره لبعضنا، كي نعرف انا مثل الحاجة باش تقلقني او كان طيشها لي هو، كان معناتها يطيش. donc حسب رايك خليني شنو يجاوب في ال situation هذه؟ ما نعرفش، يستنبط فازة يقول لها شوف manager بتاعي دنيا ولا فهمت فازة معناتها اللي نبعثوا لبعضنا الكره. donc شوف مع دنيا. شوف مع دنيا. معناتها هذه يخليها تشاورك. Indirectement oui. باهي اكتب لنا شوف مع دنيا. يسرا راجلك شنو يجاوب كان تقول له حاجتي ب profil كيف ما ال profil نتاعك تصورش معايا كليب؟ يعرفني انا شنو نقول لا. اي donc اما هو ديما déjà يعملها العملة هذيا حتى مع اصحابه، راه كي يكلموه يقولوا له هاي نخرجوا camp ولا حاجة يقول لهم باش نعديها لكم في التليفون يحكيوا معاها شوفوها هاي. Déjà يطيشك الكورة pas mal de fois ديما يطيش الكورة. اما تو في ال situation هذيا كيف معناتها يا اما باش يطيشك الكورة كيف ما دنيا باش يقول شوف مع مرتي، والا شو باش يجاوب معناتها؟ Effectivement باش يقولها شوف مع مرتي. Direct en direct معناتها يقول لها شوف مع مرتي. اي واضح، اكتب لنا شوف مع مرتي. مريم كيف كيف يقول شوف مع مرتي. شوف مع مرتي، اكتب لنا شوف مع مرتي، عندنا les réponses نتاعنا، نرجعوا الرجال ونشوفوا شنو باش يجاوبوا. يلا ولاد نعطيكم situation ونشوفوا شنو باش تعملوا في ال situation هذه. مشيت انت ومرتك الحفلة نتاع فنانة هي تحبها، اخر الحفلة مشيتوا باش تتصوروا معاها، donc مرتك مشيت تصورت معاها، غزرت الفنانة قالت لك اسمعني راني باش نصور كليب على قريب وحاجتي ب profil كيف ما ال profil نتاعك بالضبط، تصور معايا كليب. OK انت شنو تجاوب انيس؟ Bien sûr عادي. تجاوب bien sûr عادي. عادي نصور معاها كليب، فنانة محترمه وباش نخدم على روحي وباش نصور كليب عادي. واسماء تتغشش ولا ما تغشش؟ جملة. جملة. لا بالعكس. هي تشجعني، هي زيد تحكي معها ولا خلي يصور معها. وشكون قالك اللي فنانة محترمه؟ حتى مش اما هي انا نعرف مرتي عندها ثقة فيا، انا حتى نخدم بالليل معناتها هي عندها ثقة فيا، سهريات ولا حاجة OK عادي معناتها نبدا على ال box تاع دي جي، يجيو بنات يجيو كذا يقفوا ورايا بحذايا بجنبي عادي. ما حتى كان الفنانة مش محترمه مثلا. هو لا الفنانين بصفة عامة محترمين. باهي سلكها سلكها. لا لا العائلة فنية plutôt معناتها. ورينا ال ardoise اسمع شنو مكتوب. Bonne réponse. 10 نقاط يتزادوا لكم. خليل الفنانة قالت لك حاجتي ب profil كيف ال profil نتاعك بالضبط، تصور معايا clip. Bon بحكم هي معناتها الفي déjà معناتها في الانستغرام واحد وكل شيء في les réseaux sociaux، donc تتفهم الوضعية معناها. OK كان نصور ما تقولش لا، اما clip en duo OK مع الفنانة juste. انت ما تعرفش على كليب شنو؟ نعرفوا عليها حتى شيء الحكاية، كان ما نعرفوا عليها حتى شيء صعيب. Donc شنو تجاوب؟ قولها ليه ولا تنخمم تنشوفوا يا ليه تنخمم. Donc ليه والا تنخمم. هاي فازة هكايا هاي. ورينا ال ardoise دنيا شنو مكتوب. غلط. علاش عندك manager في حياتك؟ نشوف معاها. دنيا قالت لي انت تجاوب شوف مع مرتي. اي ممكن اتو نخمم معناتها باش نحكي معاها فيه. لا مش كيف كيف، اتو نخمم حاجة وشوف مع مرتي حاجة اخرى. En tout cas تقعدوا في العشرة نقاط، نمشيو لل couple اللي بعدكم وائل ويسرى. حسب رايك وائل شنو يجاوب؟ انا مش ما نجمش نجاوب، عرفتوا ال cordon اللي يبدا لهنا صدقني كالخيل تبدا ورايا، عرفت؟ لا نجم لا تقول لي en duo لا حتى شيء، حتى سولو وحدك باش تمشي impossible، هذا ما تحكيش معاها برشا. شاورها هي من بعد خويا، كان قالت لك اني معاكم واني معاكم انا. Donc انت شنو تجاوبها؟ تقول كان حاجة profil كيما ال profil نتاعك بالضبط، تصور معايا كليب، جاوبها؟ نقول اللي تقول له يسرى، sinon بعدها باش تكبر لي انا معناتها شنو نعمل من بعد؟ سامعني الكليب باش يمشي على روحه معناها. Donc في ال situation هذه تقول لك صوروا كيف، تقول لها اللي تقولوا يسرى هذاك هو اللي نعملوه. ما احلاها ال réponse. خرجني في صوره خايبة. شوف خليني نفسر لك حاجة، هو فما راهو espace صغير، شوف اذا كان الفنانة وذنها باهيه لا direct نمشي. لا نكون معاك honnête معناتها. معناتها انت والوذنين. اي الوذنين. Donc plus sérieusement شنو ناخذ comme réponse؟ اللي تقول يسرى تنحى صنعة الوذنين. نحات donc نحات déjà ما عادش نفدلكوا راهو باهي يا جماعة، وراني مريض لا عاد شيء. Donc اللي تقولوا يسرى هذاك هو. اي اللي تقولوا يسرى. ورينا يا يسرى ال ardoise شنو هو ال réponse اللي مكتوبة. شوف مع مرتي، je pense que c'est la même chose، نفس الحاجه. Bonne réponse. 10 نقاط يزيدوا لكم وتطلعوا لل 20 نقطه. نمشيو لمريم وجدي. انا قبل ما نجاوب كنت باش نخدم في مسرحية مع طفله هي مرتي، قالت لي لا، معناها ما نصورش. ما نصورش، تقول لها ليه ما نصورش؟ وريني ال ardoise مريم شنو مكتوب. شوف مع مرتي، هو مشى الابعد قال شوف. لا انا ايش قلت؟ هي معناها انا قلت راهو نشوف مع مرتي ما نصورش، معناها. لا ما قلتش ما جاوبتش شوف مع مرتي، قلت لا ما نصورش directement هكا ولا؟ C'est pas la même chose، مش كيف كيف شوف مع مرتي ولا ما نصورش، انت قلت non directement. En tout cas تقعدوا في الصفر، 20 نقطة، 10 نقاط، 10 نقاط من الأسئلة. نمشيو للألعاب، يلا. اللعبة الأولى الأولاد هما اللي باش يلعبوا، شنو تعرفوا رجالكم مع الكورة؟ يكوروا ولا؟ يكور أسمانيس ولا؟ لا. ايه. دنيا. يكور. يكور، يسرى. Déjà handballeur. Handballeur، باهي، مريم. مش ديما. مش ديما، باهي. اللعبة شنو هي؟ عندك un panier نتاع basket كبير قدامك وعندك un filet، مرتك تحط لك كورة على ال filet، يلزمك بساقك من ال filet تجيبها في ال panier نتاع ال basket، واضح؟ على 10 كور راجلك قداش يجيب من كورة في ال panier؟ أسمع. اش تعرف راجلك؟ 6. 6، 6 على 10. دنيا. نبدل. 3 به. 3. يسرى. زوز. فما الأربعة normalement تنجم تلعب عليها على خاطر ال six، 6 تنجم تكون صعيبة، 3 اللي هي ثاني أكبر mise تنجم تكون سهلة. أنا يظهر لي الأربعة تبدا en deuxième position، ما جابش الستة الأربعة يتجابوا. مريم باش تقول؟ الأربعة، أنا ما نحبش j'influence ولا حاجة. لا الأربعة، لا باش نقول الأربعة. Donc الأربعة، نعمل الدورة الثانية. أسمع نقعدوا في الستة؟ لا. تنجم تطلع ما تنجمش تهبط. 6 كهو. 6. دنيا فما الخمسة تنجم تلعب. Parfait. تنجم تلعب على الخمسة. تولي أنت deuxième أكبر mise، ما جابش الستة يجيب الخمسة تربح أنت. خلينا هكا. نذكري فما 15 نقطة والمليون. نقعدوا في الثلاثة ونطلعوا الخمسة. 3 نطلعوا نجيبها. باهي يسرى تقعد في اثنين ولا تطلع للخمسة؟ تولي deuxième أكبر mise، ما جابش الستة يجيب الخمسة راجلك ما عادش يلعب حد بعدك. وائل شي يحب؟ بالنسبة لي أنا تفك بلاصة ال deuxième أكبر mise؟ أي لا je préfère خمسة. بالنسبة لي وأنت يسرى؟ عندك ثقة فيه تقول خمسة يجيبهم ولا تقول خليني أنا نعرفه يتكلم؟ على خمسة على 10 بعد ما فما شيء، خمم مليح. أي voilà. خلينا نحطوا خمسة. خمسة، خفت. أعطاتك ثقة، donc وليت deuxième أكبر mise، مريم ما عادش أنت deuxième. خاطر ديما يقول لي أعطيني ثقة راهو نجم مدري شنو، وأنا ديما عكسته، par contre ديما اللي نقولوا يمشي راهو. ديما اللي تقولوا كل حاجة نقولها له راهي هكا وهكا تمشي، أبسط حاجة في شنو هاي؟ ديما كل ماتش. يلا أبسط حاجة في شنو؟ في l'émission، في شنو؟ في l'émission، ليه توا؟ في شنو؟ عندي ما نقول لك توا. امشي يسرى في شنو؟ ما تبعش كرة جملة راهو. ما تبعش كرة جملة. أما وين يبدا فما ماتش وماشي يتفرج نقول له راهو هذيك اش تربح ولا هذيك اش تخسر. و effectivement تربح l'équipe اللي نقولوا عليها. ايه عامل خويا هذاك. Mais par contre سامحني هي صحيحه، شوف ال majorité نتاع les réponses هي تعطيهم لي صحاح، mais par contre تروح الديربي انا اللي جيت صحيح. انت تروح بركة وهي باش نقعدوا نحكيو على الماتش. Quand même انا حاجتي تروح ديربي معناها. نجم نكملوا l'émission تاعنا ولا ايه؟ En tout cas عندنا 3 4 5 6 من الاخر، عندنا اكبر mise الستة. كان باش تجيبهم انيس باش تاخذ انت 15 نقطة والمليون، مش نتعداو ال mise اللي بعدها اللي هي 5 عند وائل، sinon الأربعة عند وجدي، sinon 3 عند خليل. نمشيو ل jeu tout de suite، يلا. انيس ça va مرتاح راكش بالكدا؟ مرتاح الحمد لله. اسمع، اجا بحذايا نفسر لك l'objectif، انت اللي باش تركح له الكور، لهنا عنده un filet ولهنا عنده ال panier تاع ال basket، لازمك انت تركح له الكره لهنا، هو بساقه يشوتها تطلع وتجي لهنا على 10 كور، l'objectif تاعك 6. 6. مش سهلة. صعيبة برشا. Bonne chance. ميرسي. كبرتيلو اسمع. شد. كوارجي هو. عندك 10 كور ما عندكش chrono، خذ وقتك مش برشا quand même. يلا 3 2 1 عندك. مشيت على روحك. لازم على حط. على البال. برا. برا 3 مشاو، مازالت عندك فرصة برك تاع واحدة تضيعها. برا. باش تغلط باش تهبط. اي خاطر انت l'objectif 6 وتعداو 4 غالطين. donc يلزمك توا sans faute. يلا هيا نيس. oui تو ما عنديش حق في حتى غلطه، sans faute. يلا هيا نيس رد بالك. هيا كيما الاخرى. صحيح الكبس يجيب. ليه ما لازم يجربها قبل. حط حط حط. لازمك sans faute. يلا بسم الله. برا نكس. يلا سارة. به وصلت زوز كور. اللي بعده وائل. اجا بحذايا يسرى. l'objectif نتاعك وائل 5. اطلع وركش يسرى كيف كيف، انت اللي باش تركح له الكور. هاي يلا حاضرين؟ 3 2 1. عندك يسرى. يلا عندك الحق في 5 غلط. كيف؟ برا ما عندكش وقت، خذ راحتك ما تدخلش بعض. برا واحدة. لحد الآن عندك 3 غالطين، عندك 4 غالطين، 5 غالطين. توا قولك 4 كور ما عادش نجم تغلط حتى واحد. تغلط تهبط. يلا اهبط لبرا. اللي بعده وجهي 4. L'objectif تاعك وجهي 4 كور. وائل يظهر لي يسرى كلامها كان صحيح كي قال 2. او déjà قال لي. يظهر لي يسرى كان قعدت في 2 خير. حاضر ولا وجهي؟ حاضر. L'objectif 4 عندك حق تغلط 6 مرات. 3 لبرا وواحدة صحيحة. اسمع هات المنفوخين بالبه. ايوه يلا 4 لبرا وواحدة صحيحة. بالزوز عادي. ساق واحدة. ساق برك برك. يلا تمشي شوطة خير، خير من تقعد تحاول تهز. جيت على روحها 5 لبرا وواحدة صحيحة. مازالت عندك الحق في غلطة. لا مازال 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 غلطة. واحدة صحيحة و5 غالطين. توا عندك 6، عندك واحدة صحيحة 6 غالطين، مازال chance معناها. معناتها تغلط مرة أخرى تهبط. يلا مازال عندك مش 3 كور. 3 كور لازمك تدخلهم 3. يلا وجدي كيما الاخرى بالقوي شوي. في بالي التكنيك نتاعك يظهر لي غالطه. تو تنجم تهبط. خليل يلا. نحن ربحنا هكا ولا هكا. علاش ربحت؟ اقل واحدة. اي alors لازمك توصل ال mise نتاعك. انت l'objectif توا 3 كور، معناتها عندك الحق تغلط 7 مرات. 3 على 10 ممكن 3 على 10. Ça va ماهوش برشا. نهبط نسخن مش عارف. اطلع يلا يلا. Donc 3 على 10. مش مثال كعبة. كيفاش؟ Cadeau تقول انت. يلا شوي شوي. Donc خذ راحتك. Ça va تشوف العباد اللي بيه. خليل. ايوه 3 كور يدخلوا لهنا، عندك 15 نقطة ومليون. مليون؟ Motivation فلوس. واضح؟ Motivation فلوس هكا ولا؟ حاضر؟ ان شاء الله. 3 2 1 عندك. يلا واحدة. مليون. واحدة صحيحة. واحدة صحيحة واحدة غلطة. Encore deux. زوز غالطين وواحدة صحيحه. ركز، prends ton temps. ثلاثة غالطين وواحدة صحيحه. يلا خذ وقتك خذ وقتك. اي كعبه برك. زوز صحاح وثلاثة غالطين. هيا هيا هيا. هيا mon champion. خليل دنيا، عندكم 15 points يتزادوا لكم تطلعوا لل 25 points وعندكم المليون. توا المليون لازمكم تستحفظوا عليه. توا المليون لازمكم تستحفظوا عليه. اما انا حبيت نقول لك يسرا، حتى كان خليت الميزة اثنين ما كنتوش تربحوا على خاطر ثلاثة جابهم. صحة وفرحه. En tout cas توا البنات هما اللي باش يلعبوا والاولاد انتم اللي باش تميزيو. يلا توا الاولاد انتم اللي باش تميزيو. تعرفوا نساكم شكون يعرف مرته تقمر مليح؟ انيس مرتك تقمر مليح ولا؟ هي تقمر مليح. علاش تقول تقمر مليح؟ puisque قمرتني. قولها قولها قولها، احنا عرفناها ال réponse تاعك، قولها. déjà قمرتني انا. خليل دنيا تقمر مليح ولا؟ تقمر. وائل عندي فيها ثقة. عندك فيها ثقة. واجد تقمر تقمر تقمر. L'objectif نفسر لك على 10 صحابات، لهنا فما برشا صحابات، مرتك يلزمها ترمي صحابه وصحابه يلزمها تشد لهنا. على 10 مرتك قداش تعلق من كعبه؟ انيس 2 2 2 2 على 10. خليل 3 يظهر لي كان porte-bonheur كبيرة، نخليو 3 ولا نقولوا واحدة برك ولا 5 تسكر على العباد الكل. نجم نحط صفر؟ لا. عنده ثقة هذا. لا الدرجة معناتها. قلت لك تعرف تقمر. ايه باهي donc. واحدة donc. واحدة. وائل. Puisque خذاو زوز واحدة ما عادش باش نحط 6 3 ما عادش شنو. اسمعني ما تعرفش عليها، ما تعرفش عليها واجدي. الاحتمالات 3 2 1 مختارين. 1 2 3 متاخذين. متاخذين. الأربعة. أنت ما عندكش l'avantage نتاع ال mise، تميزي الآخر، أما كي هما تو هكا خافوا، ما نعرفش أنا صعيبة ولا سهلة، تنجم تكون سهلة. خلي أربعة. والأربعة اللي هي تولي أكبر mise، أنت اللي باش تلعب الأول، تجيبهم وحد ما يلعب عندي فيها ثقة إن شاء الله. En tout cas أكبر mise هي الأربعة، أول واحدة باش تلعبها هي مريم، يجي بحذاها مريم. 3 2 1 top. برا برا ركح انا ركح. Presque انا 4 لبرا. نعم 4 لبرا. حي على البار. 5 لبرا. 6 لبرا. توا لازم كعبه. توا ما عادش عندك الحق تغلط. لازمك ما تضيعيش توا. يلا على البار على البار. Stop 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 stop. Ça y est يسرا جا بحذايا. L'objectif قداش قلنا احنا يسرا؟ 3 3 3 2 1 عندك. برا شد من اللوطه، شد من اللوطه، من اللوطه، شد من اللوطه، شدها شدها شد من اللوطه، ما تشد صحي. عاود طلع شوية. 3 لبرا. طلع شوية. طلعها مستوية مان. عندك 4 لبرا. مستوية اكثر شوية. عندك 6 لبرا. 6 لبرا. كم؟ طلع زيد شوية. قوي شوية برك، شوية برك. احي توا ما عادش عندك الحق تغلط حتى مرة. توا عندك 7 لبرا. شوفوا اصحابي ذا. Stop. برافو برافو. ميساج اللي بعده شكون؟ 2 2 عند اسماء. يلا اسماء. 3 2 1 عندك. واحدة لبرا. اقوى اقوى. 2 لبرا. 3 برا. اقوى فوق اقوى. صحيح. 4 وما خلطت منهم حتى واحدة. خاسك على البار. الفرصة هذيك ما حاول تجيبها من السويد. برا. 6 لبرا. مستحيل. جرب تكنيك أخرى، جرب تكنيك أخرى. 7 لبرا. يعني عندك حق تغلط مرة برك. أقوى أي. بخيسك. لازم لازم الزوايز هذوما يدخلوا. هكاك هكاك. اقرب شوية، اقرب شوية. يلا. واحدة أخرى. زيدنا وحيدة. زيدنا واحدة. صعيبة صعيبة. هي بيدها. نفس اقرب شوية وارميها. عاود هي بيدها. اقرب شوية. برافو. دنيا. عندك les parasols لهنا. خليوه هذيك وكا. لا هيا تنجم، هيا هيا. شو l'objectif وحيده برك على 10. يلا. خاسك مش خايف، مش خايف. 2 مشاو. الرمية الأولى أما زيدها شوية في العلو. 3. 4. عملوا هكا. نجم جرب. 5. أرجع كما كنت. خليل قال لك أرجع كما كنت. الرمية هي أما زيد علي شوية. 6 مشاو تو، مازال عندك 4. يلا. مازال هذا عندي. مازالوا عندك 3 رميات. دنيا. يا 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 مازالوا عندك رميتين. sinon شو يصير؟ رميتين sinon يتنحرك المليون اللي عندكم. مليوني. رميتين مازالوا عندك. الاخرى هاي. الاخرى. خليل اجا بحذايا، استنى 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 استنى، خليني نجيب معاك المليون. جيب معاك المليون. بالمليون باش نفيق. دنيا نفسر لك، يا اما هذه باش تعلقها يوليو 2 ملايين، والا ما تعلقهاش نعاود ناخذ المليون. امشي باش بعد نعملوا shopping. لا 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 voilà نقصد المليون. bye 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 المليون يرجع عندي انا المليون. تقعدوا في نفس ال score 25 20 10 0. وجدي ومريم. تو جماعة ركزوا معايا. اللعبة الجاية éliminatoire. ال couple اللي عنده اقل نقاط بعد اللعبة الجاية هو اللي باش يروح. باش نلعبوا على 30 نقطة. وجدي مريم يلزمكم تجيبوا طرحكم في اللعبة الجاية، تطلعوا على 30 نقطة، توليوا ما عادش الاخرانيين في ال score. ما ربحتوش انتم اللي تروحوا. كان جبتوا طرحكم وربحتوا في اللعبة الجاية تطلعوا 30 نقطة، انيس واسماء توليوا اقل score، توليوا انتم تروحوا. donc انتم زاده كيف كيف يلزمكم تجيبوا طرحكم. الاولاد كيف كيف انتم زاده على خاطر في الاخر en cas d'égalité باش نرجعوا لل score. donc les 30 points مهمين للناس الكل. واجي تلعب على بلاصتك. Tout de suite, jeu éliminatoire. يلا. لعبة éliminatoire. خلينا نقعدوا في ال concept نتاع على 10 كور، على 10 المرة ذي على 10 فليشات. نفسر لكم ال principe. لهنا عندكم 10 فليشات جماعة. باش تلعبوا الكل en duo، كل واحد يختار هو يرمي مرته ترمي، تتفاهموا بين بعضكم. يلزمكم ترميوا ال flèche، تنقبوا le maximum نتاع لمبي اللي جايين بالطول من غير ما تمسوا ال rose. اللي باش يفلق ال rose باش يخرج directement باش يقف. Donc تنجموا تخموا stratégiquement، تنجموا تقول هاي نخاف لا نفلق ال rose ونخسر، نلعب على الكور اللي الفوق مثلا، تلعب كان على هذم ولا تلعب على اللوطه، حتى كان تفلق واحدة برك خير. تنجم تخمم على ال quantité وتقول لا نعرف نقمر. المهم اعملوا حساباتكم، 10 فليشات باش تلعبوا الاربعة. ال couple اللي باش يفلق اكثر امبي جايين بتول من غير ما يمس ال rose هو اللي باش ياخذ 30 نقطة. باش نبداو ب score كبير، خليل ودنيا يجوا بحذايا. يلا حاضرين؟ 5-5 moite-moite. تعملوا moite-moite 5-5. شكون الخمسة الاولانيين؟ هو يبدا. انت تبدا. 3 2 1. عندكم الفليشات، يلا ركز مليح. ال rose ما يلزمكش تمسها. ال rose لازم يلمسها هكا. ال rose ما يلزمهاش تتفلق. ركز برا بشوية. gaucher apparemment خليل. 2 3 4 شوية. 5 5 فلقت منهم واحدة. أنا على اللوطانيين. 5 رميات فلقت أمبولة. 7 رميات. 8 رميات. مازالوا زويز. Presque. قداش استنى قداش؟ C'est bon stop. على 10 رميات فلقتوا أمبولة. ال rose ما تمستش. On est bon. أمبولة تفلقت على 10 رميات. ال couple اللي بعدكم في score هو 20 نقطة، يجيو بحذايا وائل ويسرى. هيا Donc ال rose ما يسمهاش تتمس. هيا فلقت واحدة برك. ال rose كان وسطانية مش على الجنب هذيك. يلا نرجعوها، اعطيني الأمبولة. ال rose اللي في باش تبداو ديما égalité. تتمس. Donc تفلقت واحدة برك نرجعوها. تبدا انت؟ ماني وريتك كيفاش تلعبوا؟ تبدا هي الخمسة الاولانيين. Bon مش الخمسة الاولانيين، عندنا ميزان. عندك ميزان. Voilà هاي vas-y. En tout cas عندك ال10 فليشات نتاعك لهنا. الرمية الاولى عندك يسرا. برافو برافو برافو، grand bravo. ما يسالش ما يسالش ما يسالش ما يسالش. الغالب. انت فهمتنا ولا هذيك ما تتفلق؟ كي قلنا لها لازمك تقمر في ال rose. قلت لها راهي déjà تمشي lobée معناتها تمشي وهي. En tout cas ما يسالش. Pas grave. برافو. يسرا وائل اسمعني، en tout cas بلاصتكم مضمونه في ال tour اللي بعد. ال score اللي بعد هو 10. اكبس يدك. يجاوب بحذايا انيس واسماء. ان شاء الله. رجعوا l'ampoule ال rose. خليها كيكة. خليها كيكة اسهل. به l'ampoule ال rose. في بلاصتها. OK. Donc تو الى حد الان ال record هو كعبه برك، امبوله برك. نجيب كعبه منظم زاده. نجيب كعبه كان تقعد هكاك الزوز تاخذوا 30 نقطة. مريك. يلا 3 2 1 عندك انيس. بسم الله. واحد. اي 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 اي. ضربة وطاحت ما مشيتش فيها. ضربة وطاحت. ممكن كان رميتها بالقوي راهي شدت، اما كي طاحت معها l'ampoule ال rose. الى حد الان توا اللي رابحين هما الدنيا وخليل، امبوله واحدة على 10 رميات. وجدي ومرام اجاو بحذايا. وجدي ومريم pardon. لهنا وجدي ومريم، non seulement ما يلزمكمش تنقبوا l'ampoule rose، ما يلزمهاش تتفلق، mais en plus ترشقوا زوز. يلزمكم تفرقوا زوز. يلزمكم تفرقوا حتى كعبه، حتى كي تفرقوا كعبه برك تكونوا égalité مع دنيا وخليل، والزوز تاخذوا 30 نقطة. هما يوليوا 55 نقطة وانتم تطلعوا 30 نقطه، انيس واسماء يروحوا. donc l'ampoule ال rose موجودة. ما يلزمهاش تتفلق ويلزمك تفلق au moins ampoule. يلا. هاي. 2 3. الى حد الان تو زوز باش ياخذوا 30 نقطة، انيس واسماء normalement ما عادش فما حتى possibilité، كلشي كي تتفلق l'ampoule ال rose. استنى خاطر يلزمني نفسرك شنو صاير. من غادي عندك couple قاعد يدعي يقول ما صار تتفلق l'ampoule ال rose. باش تكمل. عايشك عايشك خويا. تتفلق l'ampoule ال rose. كمل في ال rose عاد عشان خويا كيك. عندك توا 1 2 3 4 رميات هكا ولا مازالوك 6؟ لا عندي 5 رميات. عندك 5 رميات مازالوك 5. يلا. 6 رميات مازالوا 4، 7 رميات مازالوا 3، مازالوا 2. جات فيها ولا؟ ما تفرقتش. Stop. مريم ووجدي عملتوا رومونتادا من صفر تعديتوا 30 نقطة، تواصلوا l'émission égalité مع دنيا وخليل، يتزاد لكم كل واحد 30 نقطة. أنيس وأسماء يجاوبوا حذايا. الله غالب. Malheureusement هذيك هي اللعبة، malheureusement en tout cas محلاكم، وانا بالحق فرحنا برشا اللي جيتوا بحذانا. On aurait aimé نزيدوا نقعدوا معاكم اكثر، ما هذيك هي les règles de l'émission et du jeu. اسماء merci beaucoup، انيس merci beaucoup، خليكم تسلموا على العائلة والاحباب والاصحاب. والله نحب نسلم على عائلتي الكل وعائلة مرتي و surtout كنزه نبوسها برشا. يا ربي يفضلها لكم. اسماء سلم على امي برشا وطاعيها بالشفاء ان شاء الله يا ربي، وسلم على اصحابي اللي يخدموا معي الكل في الكويت و famille في بنزرت الكل. نحبكم برشا، خالتي صليحه بالاخص وال famille الكل. ربي يفضلهم لك. Merci beaucoup جيتوا بحذانا. يلا bye. نواصلوا احنا l'émission مع les 3 finalistes نتاعنا. يلا. الربح مازال متواصل على قناة الحوار التونسي. توا بجنبي قاعدين نشوفوا في الكرهبه الوليس 719. الكرهبه هذيا تنجم تولي كرهبتك ب SMS واحد، SMS في حرف A ل 85 811 تلقى روحك رابح كرهبه الوليس 719. Bonne chance.